Excited. صباح الخير، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا دا استخدم زيت الشاري. هذا الزيت ثوم، يعني هاي الشغلات النباتية كلهم بيه. تشوفون الشعر شلون طوله من عنده، لانه كلش عاجبني اطول شعري، يعني كلش كلش، لانه اخر فترة هواي بقيت شعري قصير، هواي قصيته، هواي صبغته، شعري تعب، فدا اخليه يرتاح هذه الفترة، نفس الوقت يطول. الشعر تخلو الشعر الزيت تخلونه ساعتين وتغسلوه، وتقدرون تنامون بيه، يعني افضل تنامون بيه، بس انا على مود ريحته ما اتحملها وعلى مود شغلي يعني ما اقدر ابقى 24 ساعة بيه. باعوا الزيت تقدرون تخلوه تنامون بيه، بس انا خليت كيس، لانه اريد اقوم اشتغل، اريد اقوم اشتغل ملابسي، فخليت كيس احسن، يعني حتى ما يتوسخ وما يتلوث وهاي الامور. مش ست سكرانة. باع شعري بعد ما غسلته من الزيت، باع شلون صار. وشيني هاي بعد وحدة تحبيني؟ قولي اي، قولي I love you حبابة، قولي I love you. ادفنوني بين عينيها. انا جامد، انا اسد، انا عامل ليكو قلق. عويان من الساعة بالوحدة لحد الآن منتظرتني مسوي. وأخيرا راح آكل. فيان سويت لي أكل مال البيت ومنتظرتني من الساعة بالوحدة لحد الآن. من الباب. شنو لقيت؟ صورة مال BTS. شلون اثنين التقوا؟ هو الخيال قدامي وتنسى كل الناس كلهم.